نجيبوها نلحقوها. Donc l'engrais تاع l'engrais درناه هذا، c'est un engrais de fond. هذا c'est un engrais de fond. L'engrais de تاع la couverture. لا، ما تثبت les oligo-éléments، même هنا ما يكون un blocage شي وحده من هذا ولا حاجه. Donc حنا ce qu'on fait، on va suivre، on vérifie le pH تاعنا. Le pH نستعملو هذه pour calculer le pH اللي acide. Normalement يحضر شويه le pH، يحضر ولا ما حضرش، قال عندنا des moyens باش نحضروه بشويه. La norme. La norme هو la norme تاعو c'est un pH de 6,5، 6,5، ما تكونش carence مرات. ما يكون يحضر 7 يولي neutre، مليحه ثاني، مليحه، سهله سهله. Donc on va utiliser le matériel تاعنا، on va utiliser ça pour le pH. Donc on va faire une deuxième récolte. Donc هذا القمح اللي درنا حنا، قمح هنا اللي درنا، اللي راح يشوفوه القمح، ومن بعد القمح نديروا هذا 30 هكتار، نديروها tournesol، نديروه ثم pour utiliser، parce que عندها le pivot واجد، كلش واجد. وال tournesol هذا c'est une culture اللي نقدروا نديروها trois fois في العام. حنا نديروها une fois باه نخشوا في ال rotation، ما كانش. Donc حنا دوك نديرو نخبوها. وهذا c'est fait spécialement pour la ولا utilisé pour autre chose؟ هذا نتاع ال maïs، maïs، tournesol، colza. L'engrais هذا كلشي راني فيه، نعمرو هذو. دوكا l'engrais حتى مرة نشوفو مع يجبد 5 سنتيم، parce que هو اللي acide يكون يحضر مع la graine قد يحرقها. Donc il est à 5 centimètres dégager la graine. Donc هي العروق تاعها ونديروها l'engrais descend، نديرو 7. Donc باه تلقى فرن باه. وجماعه بزاف يديروا مثلا هنا يروح يدير يزرع شي un épandage و la graine تحطها هنا ولا هنا، و l'engrais كي يجي هنا ما يفيد ما والو. Donc il vaudrait mieux faire ça. On va économiser les engrais, on va économiser même الحب هنا ما يكونش بزاف. Et donc on va sauvegarder تكونوا تلقى منعنع هنا ان شاء الله، كل ال jaune et cetera، وتدور مع السمش، تبع السمش، parce qu'elle a besoin de soleil هي. Donc تبع. لا لا لا، حنا normal je travaille اسمو وربي ورزاق. انا كنت قلت لهم قبيل، حنا on va participer، والعبد كامل، اي انسان dans le monde entier il va participer au maximum à 9%. نجيب l'engrais قمح مثلا، قمح نجيب زوج قناطر، ثلاث قناطر engrais ولا اربع قناطر engrais، ونجيب زوج قناطر زريعه، ونجيب les oligo-éléments، الحوايج الصغار هذوك نجيبهم، les désherbants، c'est 1 litre par hectare ولا حاجه، وعلى الاخر je récolte 94 هكتار. نجي ربي هو الرزاق، ها هو ربي اللي يرزق. حنا علينا نخدموا، يقول لك كيما يقول لك اعملوا في الصنعه، حنا نخدموا comme il faut. يخدم ربي يعاونو. Comme il faut، بس الانسان ما خدمش مليح ما يستناش un bon résultat. وحنا رانا نتعلموا هنا، نقول لك بكل صراحه، رانا نتعلموا، ان شاء الله نزيدوا نعلموا. حنا ان شاء الله العام الجاي نحلوا لكم، نحلوا un réseau هنا عندكم كيما درنا في سطيف. في سطيف درنا réseau وين pluvial، en pluvial جبنا. دوكا رانا مع l'université سطيف وعندنا في l'université hectares en pluvial. هذه اللي لازم نحكوها. لازم واحد المسار التقني. مسار تقني، مسار تقني، la technique، beaucoup plus la technique et cetera. La technique، الانسان يحط راسو ويتولى. حنا نتعلموا les conditions تاعكم، parce que les conditions ils sont rudes، ils sont pas faciles. Donc نتعلموا منهم، وكي نتعلموا من هذو، العام الجاي ان شاء الله ارواح، ان شاء الله العام الجاي، انا je vous garantis une chose، ان شاء الله ربي، يا ربي رزاق، كما يقول ربي toujours نوليو ربي رزاق. العام الجاي on va faire plus de 150 hectares en blé. ها يقول لك تاع منيعه هذوك ورقله، يقول لهم ريحوا. ها متهني. انا ماذا بي هذه. ها متهني متهني متهني. ان شاء الله ça اسمع، ممكن، اسمع اسمع، ممكن هنا، ممكن اليوم هنا ممكن كاينين des variétés اللي يمدوها 100، بس انا ما نقولش 100، انا نقول لك نجيبوا 70، parce que اسمع، على بالك les moissonneuses batteuses تاعنا ils sont mal réglées، تلقى تحسد منه طيشك نص اللور، ها et cetera. انا نقول 70، ان شاء الله نديروها. ان شاء الله حنا نديروها. والعام الجاي ان شاء الله اللي قلت لك 100 ان شاء الله سهلة. سهلة مازال. لعبت له. كيفاه؟ هذه ما فيهاش كيولي هنا هاو tracé هاو traçage. دوكا تعود مولي يحط la roue هنا، la roue هنا باه يروح حتى لهي خلاص يولي يدور الفوق ويولي منا كي يولي تكون هنا 5 هكتار. وين عنده ال pivot. وال pivot تما ال pivot ثاني. ال pivot كاينه 30 كاينه حزو جنب نديروها في النص. عنده une expérience هنا دير le seigle. le seigle نزرعوه هذا نحصدوه هذا مازلنا ما. C'est un pain qui.